معلش يا جماعة، قاعدة عم بجرب hack جديدة، وهاي ال hack شفتها على تيك توك، انه بتحطوا هيك اي اشي على شعركم. بس يا حبيبي، انا كل ما اصور story بس المهم، فبتلفوا الشعر حواليه، بتتركوه لتاني يوم، المفروض انه يصير شعرك هيك wavy oh my God، وبدون اي حرارة. فجربتها وبتمنى انه تطلع النتيجة مزبوطة، يا رب يا رب. يعني اسمعوا، اذا ما زبط فهاي رح تكون مشكلة حقيقية، لانه انا امبارح تعذبت بالنوم، يعني تعذبت تعذبت عذاب، ما عرفت انام، وكل شوي امزك والف على الجهة الثانية، وهاي قاعدة عم تضغط على راسي. فاذا ما زبطت حاعمل مشكلة كبيرة لتيك توك وانستغرام وهدول البنات اللي بيطلع شعرهم perfect، ما بعرفش كيف. بدي افرد شعري الان، ما بعرف ليه حاسة ما حيزبط. بسم الله الرحمن الرحيم. okay، ايه يلا صافي، طلعي. والله زبط. okay، بدون حرارة، بدون اي اشي، طلع. اسمعوا كثير حلو. بدي اجرب هلا احط زيت بس هيك عشان ما يسحل. ورجيكم اياه كيف طالع من ورا.